been slain. Initiate retreat. Slain. Enemy double kill. Enemy triple kill. Shut down. Enemy unstoppable. Oh, shit. Here we go again. Welcome to Mobile Legends. Welcome شباب، هذا الفيديو الجديد رح نلعب اليوم مباراة صعبة جدا جدا بألدوس، طبعا بال rank الاسطوري لساتنا يا شباب. واليوم في عندنا مباراة جدا صعبة، في عندنا اثنين بالفريق AFK يا شباب، تصنيفهم كان بنهاية المباراة خشب. تابعوا معنا ال game يا شباب وشوفوا اذا بدنا نقدر نفوز بهذا ال game ولا لا. You have slain an enemy. You have been slain. Okay. Need assistance. Gather up the turtle. Need طبعا هون رح نساعد الوكارد بالسلحفاة وراح نرجع لل lane لانه اخذ ال gold كله بطريق ال XP. رح استنى ال ult وراح اطلع عليه بال ult. An ally has slain the turtle. You have slain an enemy. Enemy double kill. Enemy triple kill. شباب كثير عم يحكوا لي منكم انه انا دائما بختار المباريات السهله بالدوس، لكن يا شباب انا بالفيديو السابق حكينا انه نحن كنا عم نلعب بال rank الملحمي، والكل بيعرف انه ال rank الملحمي سهل جدا. طبعا بالفيديوهات القادمه رح نتقدم، هلا نحن حاليا بال rank الاسطوري، بالمستقبل رح نكون بال rank الخرافي ان شاء الله. تابعوا معنا الفيديوهات السابقه وتابعوا معنا كيف رح نوصل مع بعض لل rank الخرافي. طبعا من الغلط انه ناخذ buff ال jungler اللي معنا يا شباب، مهما كان ضعيف مهما كان ما عم يساعد، لكن من الغلط انك تاخذ ال buff تبعه لانه هو بيعتمد عليه من ناحيه ال gold وال experience، فبتعطيه فرصه انه ممكن يسترجع قواه بال late game. طبعا لاحظوا يا شباب كيف يهجموا علينا وكيف بيحاصرونا، انه ما عم يخلونا نتنفس يا شباب. لاحظوا مارتس، طبعا انا راح العب safe، راح احاول اجمع ستاكات وما اموت في بدايه ال game قدر الامكان لحتى اقدر واجههم بنهايه ال game. Okay. An ally has been slain. Initiate retreat. An enemy has been slain. Launch attack. An ally has been. The enemy has slain the turtle. An enemy has been slain. Initiate retreat. I always fulfill my contracts. An enemy has been slain. You have returned. Double kill. Initiate retreat. Shut down. Enemy dominated. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Initiate retreat. Slain. Looking. Launch attack. You have slain an enemy. Abandon hope. Ult is not ready. Initiate retreat. Enemy legendary. Shut down. Enemy rampage. Double kill. Enemy double kill. Shut down. Meaningless. Now come on. Request backup. I always fulfill my contracts. The labyrinth shall never. Initiate retreat. Initiate retreat. Our turret has been destroyed. An ally. Initiate retreat. Ally has been slain. Our turret is under attack. Our turret is under attack. Initiate retreat. Shall never fall. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. طبعا هون انا رجعت بال flicker لاني كنت low HP وما كان في فرصة اهرب من ult الرامي، فاضطريت ارجع بال flicker. حاولت اني اخذ two hit مشان اقتلها، بس ما مش الحال. طبعا مثل ما حكينا، نحن حاليا عم نحاول نوازن ال gold مع الخصم. طبعا لاحظوا يا شباب كيف مارتس، لاحظوا يا شباب، من الابطال المزعجين دائما. Okay، هاي triple kill. Words are meaningless. I always fulfill my contracts. Abandon hope, all ye who enter here. An ally has been slain. Sorry. Sorry. Just hang in there. Initiate retreat. Killing spree. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. Gather at the Lord. طبعا هون يا شباب انا بعرف انه الخصم عند اللورد، ففتحت ult لحتى اكشف باقي الابطال، وبدي امشي من الطريق اللي تحت لحتى اعمل push، وبدي افرق ابطال الخصم، لانه يا شباب الكل بيعرف انه الدوس بال late game بيحتاج بطلين لحتى يموت، فهن دائما بيلعبوا بمجموعه، دائما بيمشوا بمجموعه، فراح احاول افرقهم باي طريقه ممكنه. طبعا لاحظوا يا شباب، راح اعمل push من هذا الطريق وراح اتركهم يتهاجموا هن والفريق اللي معي. طبعا لاحظوا يا شباب، هلا عم يعملوا team fight. طبعا team fight دائما نحن خسرانين، دائما خسرانين، لانه في تايجريال يا شباب ومن التانكات المزعجه قد ما في ستنات. طبعا راح اخذ البرج وبنفس الوقت فرق الابطال وارجع على القاعده لحتى احاول صيد الموجودين عند ال base. طبعا لاحظوا يا شباب، ulti حاليا ضل في 5 ثواني لحتى يتفعل، والخصم موجود بال base، كانوا عم يحاموا ال base، فانا راح صيدهم هلا بال ult وراح احاول اقتل عدد ممكن من الاعداء لحتى اقدر افوز بهذا ال game. You have slain an enemy. Launch attack. Ult is not ready. Kill. طبعا لاحظتوا هون يا شباب كيف قدرت اخذ كلين بسهولة، لانه ما كان ال tank موجود، وتايجريال كان ممكن انه يعطيني stun موت بسهولة لو كان موجود، لكن انا رجعته معي على ال base. طبعا هون يا شباب لاحظوا اخذنا كلات، 3 كلات، وفي معنا فريق اللي معنا عايش كمان، رح نقدر نمسح اللورد هلا، ورح نقتل حتى اللي عم يتقدموا يا شباب. لحد هلا عم يغلطوا نفس الغلط، بعد ما قتلنا منهم 3 من الابطال لسه بيرجعوا يتقدموا ويحاولوا ينهوا ال base. طبعا ما عاد في امل انه يقدروا ينهوا ال base. رح احاول هلا حاليا اخذ الكلين هدول واكمل على base هم يا شباب، لانه ما في غير هالفرصة هاي لحتى افوز. Double kill. Good game. Sorry. Wiped out. Ult is not ready. You're looking a little lost. Launch attack. Ult is ready. Words are Ally has been slain. Okay. طبعا يا شباب الابطال اللي معنا عملوا revive وحاليا رجعوا على ال game، ما عاد في امل انه نفوز بهي اللحظة، لكن يا شباب راح نبحث عن الفرصة الثانية. الفرصة الثانية راح اعتمد على نفسي فيها. طبعا الوكارد ما عم يساعدنا ابدا يا شباب، الوكارد جدا جدا لعبه ضعيف. طبعا انا عم اركض ورا لورد يا شباب، لورد واحد راح ينهي لي ال game. okay اخذنا ال MM، اعطاني فرصة، راح احاول هلا حاول حاليا اقتل عدد ممكن منهم لحتى اقدر فوت بال team fight بسهولة. Ally has been slain. Initiate retreat. لاحظتوا يا شباب كيف الوكارد فات بال team fight وكأنه بده يواجه 10 ابطال يا شباب، في tank، في مارتس، في كذا بطل ممكن يعمل له CC ويقتله بلحظة واحدة. طبعا هني عند اللورد يا شباب، راح نحاول نعمل اي حركة ممكن تساعد بنهاية هذا ال game. Shall never fall. Wait for it. Here it comes. Almost there. Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow. An ally has slain all. هون اخذنا لورد يا شباب، راح نفوت حاليا، راح نحاول نطحش، ما راح اتراجع ابدا. اخذنا لورد، راح نحاول باللورد ننهي. okay ما راح اخليه يهرب. طبعا هون فرصة حلوة لحتى ننهي يا شباب، ما في غير عندي غير الفرصة هاي، لانه ال team اللي معي كله مات، ال team مات، ما حدا ضل غير انا يا شباب، ما عاد في امل. Unstoppable. Shut down. Enemy unstoppable. Solo. طيب شباب، حدا يحكي انا شو ممكن اعمل اكثر من هيك؟ انا اخذت لورد وقتلت 3 ابطال، شو ممكن اعمل اكثر من هيك لحتى ال team اللي معي ينهي ال game يا شباب؟ شو ممكن اعمل يعني اكثر من هيك؟ عملت اخذت لورد وقتلت 3 ابطال، يعني 1 ضد 10 يا شباب، 1 ضد 10، عم يموتوا، عم يعطيهم gold بس، لا اكثر ولا اقل. Okay. Launch attack. Understood. You have slain an enemy. Launch attack. Part with your fist. okay موسكوف راح ينهي يا شباب، موسكوف راح ينهي. okay ما عندنا غير الفرصة، موسكوف ما في غير الفرصة. nice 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 nice، شكرا على المتابعة يا شباب، اشوفكم بالفيديو القادم والى اللقاء.